كلام في الزحمة مع مروان أدري ويارا الجندي. ومروان مبسوط من الموضوع النهارده، يعني كان مستعجل ان احنا نبتدي الموضوع بسرعه عشان هو عاجبه جدا. فخلينا كده نتكلم. طب يلا قولي بقى الموضوع اللي عجبني. انا مستحيل اغير رايي في الموضوع ده مثلا. اكيد انت جمله قلتها قبل كده ان انت انا مقتنع بالفكره دي ومش هغير وجهه نظري في الحاجات دي. تعدي بقى وقت، تعدي سنة سنتين 10 مش فارق، يعني ساعة مش فارق، وتغير رأي وجهة نظر. ممكن زمان انت كنت مقتنع بحاجة تكون غيرت وجهة نظرك دلوقتي او العكس ايا كان يعني. فسؤالنا النهاردة بنقول لكم امتى اخر مرة غيرت رأيك في حاجة كنت مقتنع بيها 100%؟ امتى هل انت فاكر حاجة انت كنت مقتنع بيها 100% وبعد كده غيرت رأيك؟ كتير حاجة. طب في حاجة كبيرة يعني، حاجة كانت في حاجات كتير، قناعات شخصية، طريقة معينة، طريقة تفكير معينة، قرارات معينة ان اللي هيعمل كذا انا لازم ارد عليه اقول له كذا، وبعد وقت او انا مستحيل اتصرف بالطريقة دي في الموقف لا يمكن اسافر مع الناس دي وبعدين لا عدى وقت وسافرت مع الناس دي مثلا يعني. هل في مبدأ مثلا كنت مقتنع بيه قوي وغيرت رأيك؟ لا يعني مبدأ بصي نظر يعني بحاول قدر الامكان. انا بتكلم على الحاجات اللي هي الطبيعيه، لا الطبيعيه المنطقيه يعني. اوكي. لا قليلين قوي، ما افتكرش حاجه دلوقتي، بس لا مش قليلين، بس افكار وقناعات شخصيه بحاجات، باشياء، بناس، باكل، بلبس، باي حاجه لا بتتغير طبعا بعد فتره، بس مش بتتغير بشكل سريع. ايوه يعني بعد وقت، مرور وقت يعني مش الاسبوع ده بحب القمصان والاسبوع اللي بعده مش طايق القمصان، لا مش كده يعني. انتي؟ لا في حاجات طبعا، في حاجات كتير، في حاجات غيرت رايي فيها بعد مرور وقت. زي ايه؟ لا بلاش دي. يعجبني فيك ان انت يعني مش محتاج تبص لي. لا بلاش دي، وانا غلطان ان انا قلت ده. يعني انا ما قصدتش المعنى ده، بس هو ده المعنى اللي وصل لك، بس تمام. لا بس يعني يعني مثلا حاجات معينه في ناس كنت مثلا ما اقبلهاش، تصرفات معينه او حاجات انا كنت عمري ما اتخيل انا اعملها بقيت اعملها، يعني فاهم يعني. زي ايه مثلا؟ لا خليني افكر بقى. حاجات الحياتيه اللي بتحصل، حاجه مع اصحابك، حاجه مع يعني عيلتك. لا مش قادرة افكر في حاجة معينة قوي دلوقتي، لو قلتها يطلع شكلي كويس. فخليني افكر صح واقولها. مش ببص شكلي دي مامي يعني. حاجة ادمامي قوي يعني. يعني مثلا كنت زمان بتنتقد تصرف معين او طريقة او اسلوب معين، ودلوقتي بقيت تشوف لا بالعكس، هو ده اللي كان اصح، او ده ما عادي ما فيش مشكلة. لا في ساعات اللحظة اللي بتبقى مختلفة شوية، ان انت يعني بتبقي واخدة قرار في حاجة معينة وعندك فكر معين، وبعدين تكتشفي في هنا بشوف حاجتين. ناس يقول لك خلاص انا يعني مش هفضل مش مقتنع برضو، بس تمام. وفي ناس بتغير فكرها 180 درجة، والحاجة اللي كان بيرفضها بقى بيعملها. ايوه انا بتيجي معايا اكتر في حتة لا خلاص انا هكبر دماغي، هعمل نفسي مش شايف. كنت زمان اقف بقى واحارب ولا وازاي وادافع عن وجهة نظري، ولو عندي رأي لا لازم اثبت رأيي. دي مش حاجة انت مقتنع بيها، دي متهيالي ده لا بس بقيت مقتنع في شخصيتك انه خلاص انا بقيت ابيك اختار ايه اللي اوجع دماغي فيه وايه اللي ما اوجعش دماغي بيه. ساعات بتبقى حاجات مهمة، هي مش دايما حاجات بسيطة. يعني ساعات بتبقى موضوع مهم بتتكلمي فيه، والله انا رأيي دايما في الموضوع ده انه كذا، بقى انت تيجي مثلا مستحيل انا مستحيل اعمل الحاجة دي، وبعدين مع الوقت طيب في ناس بتعمل ده، خلاص تمام good for them يعني تمام اوكي. زمان بقى كنت لا ولا ينفع الناس اصلا، ازاي الناس تعمل كده. بعدين بعد الوقت لا اتغير. ممكن يكون رأيك في الصحاب، رأيك في الناس برضو كان في حاجات مثلا معينة ده اكيد في كل حاجة في الحياة واتغيرت. حاجة كنت فاكرها مهمة جدا دلوقتي ما بقتش ليها الحيز اللي انت كنت بتديهولها والأهمية. بس دي ليها علاقة بتطور يعني بالسن وبتطور الدنيا وبالشكل يعني. طب رأيك في نفسك؟ لا لسه زي ما هو. انا جامد.
اعوذ بالله من كلمه انا. انما انا بقى انا والحديد التاني. في حاجات مع الزمن زي ما كنا بنقول من شويه بتتغير، فكرك بيتغير، طريقه نظرتك لحاجات معينه. هل الفلوس بتغير وجهه النظر؟ طبعا. زي ايه مثلا؟ يعني خلاص احنا معترفين باهميه الفلوس، يعني فلوس مهمه ده اكيد. نظرتك للفلوس ممكن تتغير. يعني هل انت مثلا فاكر ان لما هتوصل للليفل ده او لو عملت الفلوس دي هتغير حاجه في حياتك، فتقتنع بعد كده انه لا، حتى لما وصلت لنسبه نجاح معينه جابت لي نسبه فلوس معينه، حسيت ان في حاجه برضو ما اتغيرتش جوايا. دي ليها علاقه بالقناعات ولا ليها علاقه بالرضا؟ ان انت راضيه انا الاتنين. نفسي اعمل المبلغ الفلاني او اشتغل في الحته الفلانيه عشان اعمل مبلغ معين، فانا عملت ده. لا، هتقولي انا كده تمام الحمد لله. انت ممكن تبقى راضي ب10 جنيه وراضي ب100 جنيه، بس في مثلا انت فاكر لو انا راضي بال10 جنيه، لو جبت ال100 جنيه دي انا مقتنع ان مثلا ده هيحقق لي كذا او هحس بكذا، يجي ال100 جنيه ما تحسش باللي انت حسيته. يعني كل حاجه متغيره. طبعا مفيش زيها زي انا لو جبت العربيه دي انا مش عايز حاجه تاني من الدنيا. تجيب العربيه تلاقي انها زيها زي اي عربيه. فاهم؟ فما دي برضو فلوس يعني. طب والكلام ده بيحصل مع العيله، مع الاهل تحديدا؟ يعني وجهه نظرك في حاجات مختلفه فيها مثلا مع مامتك وباباكي واختك، مواضيع عاديه، حاجات حياتيه عاديه يعني، وانت شايفه ان هم وجهه نظرهم مش انت مش مقتنعه بيها خالص، ممكن بعد فتره تقتنعي بيها 100% 100%. absolutely. انت مش شايف كده؟ يعني مثلا زمان لا انا رايي زي رايك، بس في ناس بتبقى الحاجات دي بالنسبه لهم بياخدوها على كرامتهم قوي. لا انا ما زال رايي ما زلت عند رايي. الموضوع الفلاني لا، انا دايما في خلاف مع والدتي على كذا، انا دايما في خلاف مع اختي على كذا. طب ما انت ممكن تغير رايك، او انت ممكن تغير. يعدي الوقت مثلا كان مامتك او باباك كانوا عندهم وجهه نظر في ناس معينه، حد من اصدقائك، الشخص ده خلي بالك مش بيتمنى لك الخير مثلا. انت لا، على فكره انتوا غلطانين، انا اللي اعرفه كويس وانا اللي عارفه، لا ده بيحبني جدا ومش عارفه. تيجي تعدي الوقت وتكتشف ان هم كانوا صح. اوكي. فتحس انه لا، هم عندهم وجهه نظر في الناس، مهما اكون انا كبرت كنت هم مش شايفها، فبقيت اقتنع بكلام مثلا. يعني حاجات اعتقد انه في الاخر مفيش حاجه ثابته، حتى افكارنا بتتغير وحتى وجهات نظرنا بتتغير. الله عليك. مفيش شيء ثابت. يا سلام يا مروان. يا سلام. انا عارف ان انت عشان ما فهمتيش اللي انا قلته فقررتي تهزري. ايه ده؟ كلامك ده انت بتنقط ذهب. ايه يا اخي ده؟ كنت في الواقع من بدري. انا رايي انا شايف. بس هو ده حقيقي والله، مفيش حاجه ثابته. لا، كل شيء متغير. مهما تكون مقتنع بايه وارد جدا. طب سؤال اخير قبل ما نختم، بما ان بقى لنا دقيقه يعني او دقيقه قوي، المبادئ ممكن تتغير؟ مش عشان انت المبدأ بيتغير، عشان انت كنت فاهمه غلط. لا، تتغير ولا تتعدل؟ الاثنين. لا تتغير، لا انا اختلف معاك. انت بتتكلم على مبادئك ولا المبادئ؟ لا، المبادئ او مبادئك. مبادئك حاجه، يعني انت مبدئك في الحياه بغض النظر عن ان ده شيء ما ينفعش، ان انت مش هتسرقي، عمرك ما هتسرقي. فهيحصل حاجه في الدنيا فتقرري حتى بقى لو سرقه، ما اقصدش ان انت هتفتحي الدرج بتاع صاحبتك وتاخدي منه فلوس. ممكن تسرقي في شغلك، ممكن تسرقي في مبادئ ما بتتغيرش. يعني مش هينفع نيجي نحلل السرقه، مش هينفع نيجي نحلل الكذب. مش بتكلم على حرام وحلال، مبادئ بقى حتى بعيدا عن الحاجات المحرمه اللي احنا عارفينها. لا ما ينفعش. الغلط. انا بتكلم في مبادئ. انا مثلا عمري ما هستلف فلوس من حد ابدا مهما حصل. مثلا انا مبدئي في ان انا استلف لا يمكن. ممكن تلف الايام وتغير، تلاقي يبقى بتتغير. مش يعني مش بتتعدل حاجه بسيطه. الاثنين. هستلف مره بس مش هعملها كل شويه مثلا. يعني عشان انا مزنوقه قوي. بس وارد. فاهم؟ بس مش بنتكلم في انه انا عمري ما هسرق وهتيجي يوم تاني. لا يعني ده اكيد لا. فاهم؟
طيب انا اعتقد تطلعي بقى الفلوس اللي انت واخداها مننا، نظارات عارفة. الشمس اللي انت انا كنت ناتشاها انا كنت مستنيه اللقطه دي. يعني يعني بما ان الحاجات دي يعني انا كنت بحاول اقولها لك من بدري بس قلت اجيبها لك بشياكه على الهواء بتاعتنا وبتاعت زمايلنا بره اللي طلعيها قبل ما تمشي من شنطتك. بصي هقول لك على حاجه، احنا هنديكي ظهرنا شوف طلعي حاجه عارفة. حطيها. انا عارفه انت مجهز ايه. تمام، شكرا مروان. شكرا يارا، وقتنا انتهى. شكرا مستمعينا. بالظبط كده. باي باي. كنتم مع كلام في الزحمة مع مروان أدري ويارا الجندي.